قص وتفصيل وخياطة عباية العيد، العباية السوداء. وشغل هاندميد كمان عليها. لو عايزة تعرفي عملته ازاي تابعي الفيديو للآخر، وما تنسينيش في اللايك والشير والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة دايما. النهاردة هنعمل مع بعض العباية السوداء. رمضان كريم على الجميع يا رب. هنا دلوقتي مطبقة القماش على 4 اهو، ومطبقة كده الناحية المقفولة لبره. نبتدي نسمي الله ونصلي مع بعض على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. شايفين كده انا قست نص عرض الكتف في 20 سنتي. هو العرض الكتف 40، فانا خدت النص زي ما انتم شايفين اهو، حطيت علامة. تمام كده. دلوقتي باخد الرقبة الخلفية 8.5 طول ونزول 3 سنتي يعني. تمام، وبرسمها بالشكل ده. دلوقتي عايزة اخد طول او رسمة الرقبة الامامية. هنزل 12 سنتي وهعملها بالشكل ده. تمام كده. هي طولها 15 سنتي، بس احنا واخدين 3 سنتي للرقبة الخلفية من الاول. نزول الكتف 3 سنتي. هنا هاخد طول الصدر او طول الجيرو 23 سنتي. وهنا هاخد ربع دوران الصدر 30 سنتي. تمام كده. وهرسم الخط مستقيم بالشكل ده، وهعمل فتحة الجيرو بالرسمة دي كده اهو. طلعت 1.5 سنتي ورحت رسمها بالشكل دوت. تمام. هنا خدت الطول من عند الجيرو لحد الوسط 20 سنتي طول. تمام. هكمل هنا رسمة الجيرو اهو. خدت الطول 20 سنتي عشان اجيب دوران الوسط، وعملت علامة وهرسم خط بالشكل ده. تمام كده. وهيكون ربع دوران الوسط عندي 36. تمام. هنا من عند الوسط هقيس 20 سنتي كده عشان اجيب دوران اكبر حجم. تمام. هيكون معايا دوران اكبر حجم 39 سنتي. ودلوقتي كده هوصل العلامات ببعضها. ولو انت عايزاها من عند الصدر، من اول الصدر تكون واسعة، يعني بنعمل الخط بالشكل ده اهو، بتاخديها على واسع. تمام. وهنا لو انت عايزة تخليها تكون متجسمة من عند الوسط يعني، بتكون بالشكل دوت. وممكن تخشي 1 سنتي او سنتي ونص لجوه يعني. تمام. دلوقتي كده معايا الظهر اهو. انا دلوقتي مش محتاجة الظهر في حاجة، هحطه على جنب. معايا دلوقتي كده القطعة الأمامية. هنا دلوقتي أنا جبت المكوة كده وعملت كسرة من عند الرقبة لحد الديل بالمكوة، على أساس إنها تكون عندي كده رسمة أو خط هشتغل عليه. تمام كده. دلوقتي قبل ما ابتدي شغل الهاندميد هجيب سجاف. أنا اشتغلت معاكم قبل كده السجاف كذا مرة. ببتدي أركبه من الأمام وبعدين بقلبه للخلف. تمام. هيكون معايا بالشكل ده اهو. يعني بخيطه الاول من الامام وبعدين اقلبه للخلف، وبعد كده باخد بنطة خياطة صغيرة كده على اساس يثبت لي السجاف، وهاخده بنطة خياطة وهيكون معايا بالشكل ده اهو. دلوقتي الحاجات اللي هستعملها: الخيط الذهبي ده اهو، وقطع القماش الذهبي. بجيب قطعة كرتونة وبرسم عليها الرسمة اللي أنا عايزاها، وبرسمها على الفازلين اللي هو بيتلزق على القماش. وبعد كده بثبت القماش اللي أنا عايزاه على الفازلين، وبثبته بالمكوة بلزقه يعني. وبعد كده بقص الأشكال اللي أنا عايزاها. ومعايا القيطان الذهبي، ومعايا الخرز الذهبي ده، ومعايا ترتر اللي هو الكبيرة مش الصغيرة، ومعايا الكسر الذهبي اللي انتوا شايفينه بالشكل ده اهو. ومعايا الإبر الهاندميد. طبعا ديت بتبقى ليها إبر مخصصة على أساس إنها بتبقى رفيعة يعني، وما بتوقفكيش وانت بتشتغلي بالخرز. تكون خرزية ضيقة ولا حاجة توقفك كذا مرة يعني. ومعايا الخيط الذهبي دلوقتي لضمته في الإبرة أهو. وادي الأشكال اللي أنا هستعملها. عملت 3 وحدات من الشكل ده. والشكل اللي هي ورقة الشجر ديت أهي. طبعا الدليل بتاعي اللي انا هستعمله وهشتغل عليه الكسرة اللي انا خدتها بالمكوة اهي. هتكون معايا بالشكل ده، وهعمل الرسم زي رسمة مثلا الكردان كده اهو. هتكون بالنسبة لي القطان دوت هيكون زي السلسلة يعني، وهشتغل عليه بقية الاشكال التانية اهو.
الحمد لله بلا سبب، الحمد لله بلا طلب، الحمد لله بلا عدد، الحمد لله حتى يرضى، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. دلوقتي كده هبتدي أشتغل على الرقبة الأول. هجيب الخرز اللي هو الكسر، تمام، وهبتدي أعمل اللي هي غرزة المجدولة أو السلسلة بالشكل ده. هاخد 6 وحدات أهم، كل مرة هاخد 6 بالشكل ده أهو، وابتدي أثبت وارجع بالإبرة، وهرجع اخد غرزة من نص الخرز كده، تمام، يعني هرجع 3 خرزات، وهبتدي اعبي برضو 6 وحدات كمان بالشكل ده، وهبتدي برضو اخيط، ارجع 3 خرزات كده، وهفضل شغالة بقى كده على دوران الرقبة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. باخد 6 خرزات وبخيطهم، بروح راجعة تاني 3 خرزات بالشكل ده اهو. بمعنى يعني انا خدت 6 خرزات اهم، 3 خرزات الاولانيين، تمام، برجع بالإبرة لحدهم كده، وبرجع أعبي الخرز تاني 6 وحدات اهو بالشكل ده. يعني كل ما بشتغل انا برجع 3 خرزات اهو، زي ما انتم شايفين كده. اشتغلتها كده بطول دوران الرقبة اهو. وطبعا بعد ما بخلص بثبت الخيط بالشكل ده. نصلي مع بعض على النبي يا جماعة، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. كده خلصت دوران الرقبة بالشكل ده. هجيب القطان الذهبي وهخيطه بالخيط الذهبي اللي معايا على اساس ان ما يبانش برضو. طبعا لو خيطته باللون الاسود هيبقى باين وواضح، هيبقى شكله مش لطيف. هثبت اول الخيط الاول بالمنظر ده، تمام كده. طبعا لما باجي اخيط برفع السجاف، عشان طبعا لو خيطت على السجاف الشكل مش هيكون لطيف خالص خالص يعني. تمام. وببتدي دلوقتي اخيط باللون الذهبي خط مستقيم كده مع الكسر اللي انا اشتغلته اول خرز. كل الخياطة طبعا هتكون متدارية لما السجاف هيكون من تحت، يعني هنخيط من تحت السجاف بالشكل ده اهو. بخيطها غرزة يعني بلفقها كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. بس طبعا تكون الغرزة ضيقة على اساس يكون ثابت معايا، لان الخيط الذهبي مش بيكون متين قوي يعني. وعلى قد ما اقدر ما اجيش مثلا وانتي بتشتغلي بيه ما تشدهوش جامد، يعني تكوني شغالة فيه بحرص اهو. يشوف اداني الشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده اهو بالمنظر ده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، الله أكبر. دلوقتي هجيب الخرز بالشكل ده أهو، وبرضه هشتغله نفس الشغل الأولاني في الكسر اللي عملته. هاخد برضه 5 خرزات، تمام. دلوقتي أنا بقول لكم أنا شغالة كده وأنا رافعة السجاف، كل الخياطة هتبقى من جوه. وابتدي برضه أثبت الخرز كده، وبرجع غرزة، يعني مثلا 2 خرزتين كده برجعهم لورا. يعني دلوقتي انا باخد اهم 5 خرزات وبشتغل بالشكل ده اهو، بثبتهم بالشكل ده كده، وباخد غرزة لورا اهو من نص الخرز، وبفضل ماشية بالخياطة كده او بالشكل ده بدوران الرقبة اهو.
هنا فاكرين بقى الكسرة اللي انا عملتها بالمكوة ديت اللي هركب عليها القيطان الذهبي اللي انتوا شايفينه ده. تمام. هتكون الكسرة اللي انا عملتها بالمكوة اللي هي علامة النص. قبل ما اكمل بقى الخرز للاخر هركب او هخيط القيطان بالشكل ده اهو. بثبت الخيط الذهبي اهو. طبعا عشان قلت لكم لو انا هخيطه باي لون مثلا مختلف من الخيط العادي هيكون طبعا باين وشكله مش لطيف. فهبتدي اثبت الاول القيطان من فوق كده وابتدي اشتغل بالخرز اللي انا شغاله فيه، الخط اللي انا شغاله فيه اهو. بعد ما ثبت القيطان طبعا دلوقتي الابره الذهبي انا ما قطعتهاش، خليتها على اساس ان انا هشتغل الخط اللي هو القيطان الذهبي ده بعد ما اخلص دوران الرقبه. تمام كده. خيطت ليه بقى القيطان الذهبي على اساس ان هو يكون من تحت الخرز وما يكونش باين، وفي نفس الوقت هيكون مثبت اكتر. دلوقتي هتكون معايا دوران الرقبة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. وهبتدي اثبت القيطان الذهبي بالشكل ده اهو. هنا انا عملت الرسمة اللي يعني خدت المسافات للرسومات اللي انا هحطها. تمام زي ما انتوا شايفين كده. ابتديت قبل ما احط الرسمة ديت قست 10 سنتي الاول. تمام. بس حاسة ان المسافات هتكون كبيرة يعني. فبعد ما رسمت الرسمة ديت حبيت ان انا اخليهم قريبين من بعض اكتر يعني في المسافات. بعد كده بعد ما عملت الشكل ده اهو. تمام. وكنت بقيس برضو اهم حاجة تكون المسافات مظبوطة مع بعضها. شلت طبعا لسه انا ما ثبتهمش يعني اثبت القيطان الاول بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. بثبته الاول بدبابيس على اساس يكون معايا مستقيم، ايدي ما تخنيش يعني وانا شغالة فيه. بقيت اثبته على كسرة المكوة اللي انا عملتها في الجزء الامامي اهو. وهبتدي اثبت بالشكل ده. وهجيب الدبابيس كده وهثبته على الكسرة اللي انا خدتها بالمكوة عشان يكون مظبوط معايا. وطول ما انا شغالة بيه مش بشد طبعا الخيط. تمام اهو. بس برضو في نفس الوقت باخد غرزة ضيقة على اساس يكون متثبت معايا كويس اهو. نصلي مع بعض على النبي يا جماعة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. دلوقتي انا ثبته بالشكل ده زي ما انتم شايفين اهو من الخلف. ادي القيطان اداني خط مستقيم. طبعا مش هيخليني اجيب الخط المستقيم دوت الا لما اكون عاملة علامة او مثلا كسرة زي اللي انا عملتها بالمكوى. وممكن تغيري اللون الذهبي، تجيبي الالوان اللي انت حباها، وممكن تجيبي الخامات باللون الاسود او السيلفر الفضي. دلوقتي كده ثبتهم بالدبابيس اهو الاشكال اللي انا عايزاها اهي بالشكل ده. طبعا عملت المسافة اقل شوية من اللي انا كنت قايساها قبل كده. دلوقتي هستعمل الترتر اللي هي الترتراية الكبيرة اللي انتوا شايفينها دي اهي. وهبتدي اخيطها حوالين داير الرسومات بتاعتي اهو. سهلة جدا يعني مفيهاش اي حاجة. هثبت طبعا الخيط الاول اهو واشتغلها كده، وهاخد غرزة بالعرض مش بالطول، بالعرض مش بالطول على اساس ان الخيط ما يبانش معايا خالص وانا شغالة. يعني يكون الترتر مخبي الغرزة بتاعتي. هكون بالشكل ده اهو. بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت كده الخيط مش باين لما واحدة بتتخيط على التانية بتبقاش باينة. وابتدي اخيطهم كلهم حوالين داير بالشكل ده اهو. هو شغل الهاند ميد ممتع بصراحة وجميل جدا، بس أهم حاجة عايز الإتقان في الشغل
على اساس تطلعي الحاجة مظبوطة. وعايز صبر كمان يعني، وطولة بال شوية، بس ممتع يعني في حد ذاته، يعني بصراحة جميل جدا يعني. طبعا احنا مقدرين الشغل الهاند ميد بيبقى تكلفته عاملة ازاي وشغله بيبقى عامل ازاي يعني. هيكون معايا بالشكل ده اهو. طبعا بعد ما اخلص الشغل ده كله بإذن الله هقفلها معاكم يعني. بس في الجزء التاني من الفيديو التاني يعني هقص معاكم الكمام للعباية. هعملها بطريقة جميلة جدا يعني، هتعجبكم قوي. يا ريت برضو تنتظروا الفيديو الجزء التاني للعباية. تمام. ومين زي بقى بيحب شغل الهاند ميد يا جماعة؟ يعني انا اساسا شغلي، انا بحب الهاند ميد جدا. والشغل ده يعني بيستهواني قوي بصراحة. اهو هتكون بالشكل ده اهو. وهاجي عند القفلة اللي هي بالشكل دوت. هاي خلاص كده انا خلصت الرسمة وعايزة اقفلها اهو. باخد غرزة كده تثبيت. تمام. وبجيب واحدة من الترتر كده اهو زي ما انتم شايفين. وباخد الغرزة من تحت اللي قبليها، اللي هي المتثبتة قبل كده، اللي انا ابتديت بيها الاول، وبدخلها جواها كده من تحتها كده. بتبقى بالشكل ده على اساس ما تبقاش باينة، او يكون في فرق ما بينهم يعني، ما بين البداية والنهاية في الشغل. ضمتهم على بعض كده بالشكل دوت. وبعد كده بثبت من الخلف. اهم حاجة التثبيت، واهم حاجة انك انت تشتغلي شغل الهاند ميد دوت يكون فيه تثبيت جامد جدا، على اساس طبعا اما نيجي مثلا العباية تتغسل اي حاجة ما تتنتش بسرعة تتقطع. فلازم يكون في تثبيت ويكون الخيط كويس جدا ومتين يعني. ودايما طول ما انت شغالة مش بتشتغلي بإبرة واحدة، لا انت بتشتغلي بكذا إبرة، بتلضميهم وبتسيبيهم على جنب. هنا انا حاسة يعني الشكل كده. انتوا ايه رأيكم؟ يا رب يا ريت يكون الشغل دوت هيعجبكم يعني. هبتدي دلوقتي اعمل الرسمة التانية بنفس الشكل اهو. هعمل برضو حوالين داير الرسمة بالترتر كده بالشكل ده. هي ممكن تكون يعني مثلا عباية استقبال، ممكن تكون العباية مثلا في مناسبة تلبسيها. تمام. هي شكلها شيك جدا يعني، وبالذات الهاند ميد معروف يعني ان بتبقى قيمته عالية. وفي الفيديو دوت كده انا اديت لكم المقاسات وعملت شغل الهاند ميد، والجزء التاني باذن الله هنقفل العباية مع بعض وهنقص الكمام. تمام. تخيلي بقى انت وانت بتعملي العباية ديت كده وانت مكلفاها بالشكل ده، هتكلفك حاجات بسيطة. وبالنسبة لأسعار الخامات مش عارفة حاليا سعرها كام، لأن كل وقت الحاجة بتغلى. لكن مهما تغلى برضو لما انت تعملي العباية بإيديكي هتكون أرخص بكتير ما هتشتريها جاهزة. تمام. وهتكون على ذوقك انتي. شوفي هتكلفك مبلغ هيبقى كام دلوقتي، غير ما انت مثلا تشتري قطعة قماش وانت تفصليها بايديكي وتظبطيها زي ما انت عايزة. ومش شرط الرسمة اللي انا عملتها ديت، ممكن انت خدتي الفكرة وممكن انت تعملي بقى رسمة تانية مختلفة زي ما انت عايزة. عايزاها مثلا تكون رقيقة، ممكن تعملي رسمة بسيطة كده وتشتغليها شغل هاند ميد كده. تمام. ولو عايزاها مثلا رسمة زي ديت، ادي قدامك الرسمة اهو. وطريقة شغلها. تمام يعني. ويعتبر اديت لكم الفكرة، وكل واحدة مثلا تحب تعمل اللي هي عايزاه. تمام. هنا دلوقتي أول واحدة هي خلصتها، عملتها حوالين داير الرسمة بالترتر اهو. تمام. وبالنسبة للقطان دوت يعني فكرة لطيفة عجبتني، يعني إن كأنه بستعمله كأنها سلسلة. وشايلة مثلا الأشكال اللي هي عليها دي. من هنا كده دلوقتي أنا عملت كده بالخرز زي ما انتوا شايفين كده، تلاتات تلاتات كده أهو. من جوه. لكن من هنا مش هعمل، أنا عملت بس خط اللي هي المجدولة أو السلسلة من الكسر. تمام. هعمله حوالين داير الرسمة اللي فوق بالشكل ده. هبتدي من أول هنا كده
نفس الحكاية برضو، هثبت الخيط الاول. اهم حاجة تثبيت الخيط يا جماعة، وما تعمليش الشغل يكون عايم، لازم تكوني مثبتة عليه، بس مش تشديه عشان ما تكونش القماشة منك تتشد وتبقى شكلها مش لطيف. لا، انت بتريحي الكسر او الخرز على القماش بالشكل ده اهو. ودلوقتي بصوا انا خدت 6 خرزات وبرجع تاني اهو، بعد 3 خرزات وبرجعهم، وببتدي اعبي الابره تاني 6 خرزات. ده اسمه كسر، يعني انا بتلخبط ما بين الخرز والكسر. ده اسمه كسر، والكسر دوت اللي هو الصغير مش اللي هي الطويله. فاكرين زمان كانوا بنقول عليه خرج النجف، بس دلوقتي اسمه كسر. تمام كده اهو. بفضل اخد 6 خرزات وارجع 3 وعبي 6 كمان، وهفضل ماشيه بالنظام بالشكل ده، يعني زي ما عملت كده في الرقبه اهو. جبتها من الزاويه ديت بس كده عشان تشوفوها اكتر اهي. شايفين انا برجع بالابره ازاي؟ يعني دلوقتي انا كده معايا 6 خرزات ثبتهم، وبعد كده برجع 3 خرزات من النص كده، من نص ال6 خرزات بالظبط، بطلع بالابره تمام، وارجع اخد 6 كمان ماشي اهو، وبثبتهم وبرجع بعدد 3 خرزات اهو، وبفضل ماشيه بالنظام ده كده لحد ما اعملها حوالين داير الرسمه بتاعتي اهو. يا ريت تكون الفكره واصله للجميع يعني، وما تكونش صعبه اهي. طبعا انا عملتها شويه مع نفسي عشان مش معقوله يعني الفيديو هيكون طويل جدا، وانا اسفه لطول الفيديو يعني يا جماعه، بس انتوا عارفين شغل الهاند ميد ده بيكون صعب وبياخد وقت جدا، وحاولت اقصر الفيديو على قد ما اقدر. زي ما انتم شايفين اهو برجع اهو، شايفين. نصلي مع بعض على النبي يا جماعه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه وسلم. اهم حاجه بس تكون الابره اللي انت شغاله بيها بتكون رفيعه، هي ليها ابر مخصوصه تمام. وبثبت ال6 خرزات اللي خدتهم، وبرجع من النص ال6 وبرجع اعبي تاني اهو بالشكل ده. يعني حتى لو الشرح مش واصل كويس يعني بتهيألي الشكل اللي انتوا شايفينه او الفيديو مبين لكم اكتر من الشرح يعني اهو. زي ما انتوا شايفين اهو، مكبره لكم الصوره اهو. طبعا هشتغله حوالين داير كده بالطريقه ديت. يا ريت يكون الشرح مبسط يعني. وبكده قربت اخلصها بالشكل ده. نصلي مع بعض على النبي يا جماعة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم اهو. زي ما انتم شايفين اهو برجع 3 خرزات اهو، وباخد 6 خرزات تاني بنفس الطريقة وبنفس الخطوات برضو اهو. هنا دلوقتي بقى هبتدي اعمل صف كمان من الخرز. هاخد 3 وحدات كده من عند الزاوية للرسمة كده اهو، وهاخد غرزة ضيقة على اساس يدوني زي شكل المثلث كده، وهاجي من الخرزاية اللي في النص وهبتدي ادخل فيها الابرة واخد غرزة بالشكل ده اهو. هنا الخيط خلص معايا.
هنا الخيط خلص معايا ومش عارفة اثبت. تمام، فاقولك على طريقة برضو نثبت بيها الخيط. هجيب الابرة التانية، تمام، مع قطعة الخيط اللي متبقية، وهربطها كذا عقدة كده من الخلف طبعا اهو بالشكل ده، على اساس ان انا اثبتها كويس اهو. والزيادة اللي هتبقى معايا من الخيط اللي كان في الابرة الاولانية هقصه كده، وابتدي اشتغل بالابرة بقى الخيط اللي معايا التاني اهو. وهبتدي اخد 3 خرزات تاني زي ما انتم شايفين، هتبقى بالشكل ده اهي. ادي 1 2 3 تمام. وهاخد غرزة ضيقة وهطلع كده بخط مستقيم، يعني هطلع الابرة بخط مستقيم، وهاخد الغرزة التالتة وانزل بيها واخيط. هتديني الشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. تمام، هعملها كمان. ادي 1 2 3 وابتدي اخد غرزة ضيقة على اساس انها تديني الشكل الثلاثي ده مش مستقيم. تمام، وهاجي عند الغرزة او الخرزة اللي فوق كده وهثبتها في القماش، واروح واخدة جنبها كده غرزة على اساس ان اشتغل تاني في اللي بعدها. هتديني الشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. هشتغلها كلها حوالين داير. تمام، وهتبقى بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. ومن عند الزاوية دي كده تمام، هاخد 5 خرزات هعملهم هنا. انا عملتهم في الناحية الاولانية دي، هعملهم في الناحية التانية قدامكم اهو. هاخد 5 خرزات كده. تمام اهو، على اساس انها تديني زاوية او شكل يعني اهو. وهبتدي اخيطهم بغرزة ضيقة برضو على اساس شكل الرسمة يتحدد معايا يعني اهو. هتبقى بالشكل ده اهو. هاخد الخرزاية اللي هي في النص، هتكونوا خرزتين كده وخرزتين كده وفي النص خرزاية، هاخدها وهنزل بيها واعمل غرزة بالشكل ده. هي هتبقى من الناحية دي خرزتين ومن الناحية دي خرزتين، والخرزاية اللي في النص هي اللي هثبتها. هتديني الشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو بالمنظر ده. هبتدي اعمل الاشكال التانية زي الشكل الجزء اللي هو تحت ده مش هعملها من فوق، هعمل بس غرزة المجدولة او السلسلة زي ما انتم شايفين كده اهو. وهنا خدت القطان الذهبي وعملته بالشكل اللي انتم شايفينه ده اهو. وباذن الله الجزء التاني هنزله لكم على طول، هنقص فيه الكمام وهنقفل العباية. يا ريت تنتظروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.